الحلوى مغربية في الكوت ديفوار. بحال شي حاجة ناقصه هاد l'intro الدراري. غادي بالكانا رسول الله الى جا سيدنا محمد الله. وهذا ندير اتاي وانت الحلوى. انا اتاي وانت الحلوى. صافي. بقاو تبادلوا. صافي. اللهم انايا المعلومات باينة. علاش ديرهم انت؟ لا ما كنعرف. نديرهم انا. ما عنديش اللغة. مثلا السلام عليكم. صيدتهم. هي ماشي غير مجرد حلوى، هي الحب والروح ديال امهاتنا المغربية، هي ديك الطاوه اللي كنمشيو نديوه حنا غاديين كنجريو وليدات صغار وغد ليه العيد، هي الكرم، هي الجماعة. وملي كنقولوا الحلوى ضروري يكون معاها اتاي، ما كايناش شي دار مغربية ما فيهاش اتاي. وهذا النهار غنعلموا الايفواريين يشربوا اتاي بالقواعد ديالو. والحلوى ديالنا ماشي كتعجب المغاربة، كتعجب حتى les Ivoiriens. دابا تشوف. اتاي مغربي، اتاي مغربي، حلوى مغربية وزرقيه جالس العرقي. معلومات معلومات، les informations. Ivoiriens alors on est بخير. C'est quoi ça? C'est quoi ça? اتاي مزيان. Ça marche, vas-y, choisis. Ça s'appelle فقاس. الفقاس هو واحد الحلوى اللي كتدخل في ال catégorie ديال دواز اتاي. ما يمكنش تاكل الفقاس الا ما كانش مع اتاي، وما يمكنش.